نحن بالمبدأ صار لنا زمان ناطرين هالثلج، السنة الماضية ما عملت شيء، ما عملت ثلج، وبالمبدأ الثلج بيشغل كل العالم ببشري، يعني ما عملت ثلج ما حدا اشتغل يعني. صحيح صعب الثلج و يعني صعب الطريق وصعب كل شيء بصير، وجليد وساطرة بتتفزر، جرافات صعبة تمشي، بس حلو الثلج كتير. نحن ممنوع بالبيت بالمرة، ممنوع بالبيت، نضل نروح ونجي. ايه فتحوا الطرقات و مثل ما عندك شايفه بالربش وبالجرافه، وبنعيط لهيدا يساعدنا وهيدا بنساعد بعضنا. شخص صاحبنا انقطع هون عم نساعده ضربه قد ما فينا. عندنا البلدية وعندنا الدفاع المدني وعندنا الجيش وعندنا الصليب الاحمر جيش تاني على الارض، وعندنا كمان شغيله قديشه يلي ضلت يومين تشتغل بالوادي، هودي جيش تاني بيعدون على الارض. بالفعل تحت العاصفة العالم عم تشرب مبيد حد الستوف، وهن عم يشتغلوا بالوادي بالريح، وهذا كمان جيش ثالث على الارض. كيف لك؟ نحن ما في بشري، نحن ما لنا اسمين، يد وحده.